نقسم لكم بالله العلي العظيم يا لو كان ساعدونا وحلوا لنا الحدود بين مصر وغزة، عندنا ما نديرو. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر. زعتر يخليك. فخامة الفريق السعيد شنقريحة. وراني توعدت والجيش راه جاهز، مجرد ما يحلوا لنا الحدود، مجرد ما يفتحوا لنا الحدود ويسمحوا الحافلات نتاعنا الشاحنات باش تدخل، باش نبني في ظرف 20 يوم 3 مستشفيات. الكادر مول الحجرة قال أن الجيش جاهز على جال يدخل لغزة. واش الجيش في راسه الشيادة؟ أنا بعدا ما على باليش. يا نهار اسود، الكادر قال مصر افتح الحدود ومصر لن تفتح، الحمد لله. تحيا مصر، تحيا مصر، لا تفتحوا يا مصر يرحم باباكم. مصر إذا فتحات احنا راح نسدوا عينينا وودنينا. حضارات ولا داروا دريكاتية بحال حسني مبارك وقالوا تفضل ادخل يا باشا، اشنو نديروا؟ هذيك الساعة راح يدخل مش المعبر رافح، راح يدخل سوق راسه يا جدك، لسانها طول من الطريق الغزة. أنا سمعته قال كيما هاك دوبلت ليكوش بالخلعة. الجيش جاهز، أبواش راح نتحاربوا بالغوات ولا كيفاه؟ لا لا، نجيبوا ديك البنت اللي تعوج الحديد بفمها، راح نضربوا إسرائيل بالخردة حضارات، راح نقتلوهم غير بالضحك. بو بو بو، بالجزائر تهدي لبنان فيول من أجل تشغيل محطات كهربائية. كم أنت كبيرة يا جزائر. أكم نحن كبار في الغش والكذب وركوب الأمواج، مدينا لهم وقود مغشوش ملوث، أدوكا راح نعوضوهم. يا خلا دار شركم، الشحنة الأولى كانت مغشوشة بزاف، دوكا مغشوشة شوي. تحيا مصر، attention بالاك تفتحوا الحدود، الجيش نتاعنا راهو جاهز للهروب صايي. لا كنا غنمشيو لغزة بصح نصيفطو جيش وهمي، ولبنان لاهي نعطيوها فيول نقي، والكادر هدية من الفوق هو اللي مغشوش. أحب نفهم أنا حضارات، لبنان حداها السعودية وقطر والكويت والإمارات، وراح تستنانا حنا نمدوا لها الفيول، راه حنا يلزمنا اللي يمدلنا. الكادر هدايا يلزمنا نبعتوه المتحف حي يتحط حدا جماجم الشهداء. أنا أعطيتكم كلمة شرف باللي ما نخلي حتى جزائري في المؤخرة. هذه لغة واعرة هذه.